على صوت. شباب، طبعا اليوم الفيديو مالتنا هو عبارة عن دخول الى اماكن مهجورة او مسكونة، يعني بها جن، يقولون بعض الاحيان يعني تطلع من يمها اصوات. فاحنا شو نسوي؟ راح نخابر حمود المغامر ونروح ندخل لهاي المكان المهجور. خليكم ويانا بالفيديو مشاهده. ما قالوا لي هاي الساحة اللي يلعبون بها طوبة، هاي جاي اشوفها قدامك. ايه، جاي اشوفها. وقت المغربية جاي تطلع من هنا اصوات. اصوات شنو؟ منهم من الهياكل هاي، ما جاي اعرف انا. والله هم الولد هنا هاي الساحة مالتهم، شوفها، فالاصوات جاي تطلع منه. يعني الولد موضح لك اصوات تطلع من هاي. اي. هاي المغارة. اي، فاحنا شنو لازم نطب لهاي، شوف يعني كودنا انت شنو مغامر وهاي. نريدك تطب لنا هنا، شوف لنا شنو، نطب وياك. سهل، ما أي. صدمة يمها بيك خير وتدلل، هسه راح اطب لك بيها واشوف لنا شنو. زين، حتى ناخذ الكاميرات الحرارية من الصبح هنا. اي ماشي، انا اضرب لك المنطقة. علاوي، تعال شوف لو هذا عزيزي هذاك مشي من حيوان موجود، باوع عليه بايعونه يضربون بالناظور، شوفه. شباب، إيه، احنا إيه، ما إيه. جاي نعرف شنو. اي. الولد مثل ما قالوا لنا جاي تطلع اصوات المغربية ويا الظلام، هم يلعبون طوبة هنا، ما نعرف احنا شنو، فقالوا نريدكم تجون تشوفون هاي التلات شبيها جاي تطلع من يمها اصوات. اتمنى هسه حيوانات هنا نواويه والخنازير اثنين، بس هذا اللي يم ذيك القصبة. ايه. يلا. احمد، احنا ضيق الوقت شباب، لضيق الوقت احنا لازم شو نسوي؟ نصب الكاميرات مالتنا هنا الحرارية ونطوب نختل، واول شيء احنا نروح انا وحمودي علاوي ويانا ناخذ المعدات مالتنا ونطب جوا للتلات، نشوف شكو داخلها وشنو هاي الاصوات اللي جاي تطلع. خليكم ويانا، تابعوا الفيديو. وانتظرونا. شوفونا علاوي، تقرب لي، قرب لي، قرب لي. طبعا شباب، مثل ما جاي يشاهدون، هذا شنو احمد؟ صحيح، هاي الاصوات، هذا ابو الحصين. هذا ابو الحصين، صور لنا هنا. هذا نفق يطلع 100. طبعا هاي شباب مفتوحة، باعوا، هاي طبعا مفتوحة هنا. يطلع 100 هذا. هاي فتحه، هاي طبعا هناك اكو شو اسمه. هاي مسدودة. هاي مسدودة. تعال طبوها نفق. طبعا رجاء لا حد يخاطر ويدخل هيك مكانات، لان عندنا احمد هنا محصن ومثل ما يقول هو مغامر. تعال. تعال شوف. دير بالك لا تحتر، دير بالك الله يهديك. هذا وياك من اللي بالكم ترى هاي. شوف هاي الاثار. برا ضوي ضوي، تعال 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 تعال، شوف هالاثار احمد، لا تدوس عليها، حمودي ضوي هنا. شوف هنا الاثار مال الحيوانات برية. هاي شوف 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 شوف، هاي طبعا كله طبع مال احمد، شنو الطبع مال ايش؟ واو، اكو بقية العالم المدن يسمونها ثعلب، احنا عندنا هنا نسميه واو. تعال عزيزي. تعال تعال طب. بس احمد احمد احمد، والله خليني اصور هاي، تعال صور هاي، شوف شوف شوف. شوف هاي. تعال تعال تعال، شوف هاي طلاسم شنو هاي طبعا. هاي حدود صداميه مال الثلاثة، هاي شوفوها. هاي طبعا المخازن القديمة مال الاسلحة. هاي مال الاسلحة حتى تخفى عن الطيران. طبعا وجه الاضرار وشوف صور الموضوع. هاي كلها نفق، تعال شوف، تعال تعال طب الاسلحة، شوف هاي النفق. يا سبحان الله. دباغ على خاف حي على راضي بال. تعال طب. تعال تعال طب طب. حمودي. حبيبي ها. لا تطلع قبل من هناك. ايه، تعال شوف شوف هذا النفق، تعال شوف وين صاعد، صورني صورني. هاي كلها قديمة صدامية هاي. شوف الفاق هاي. طلع لي علاوي. انه شوي مكان ضيق. تعال. فانصح العالم لا تطب هيك مكانات. هاي مكانات خطرة جيدة جدا. هذا هم نفق. كلها نفاق، دي بالك عمود، تعال تعال. رجع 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 قدام. وهذا منه وحاول نخرج. حمودي، خلينا نرجع نصب الكاميرات هنا ونرجع. شوف، هذا حيوان ما نعرف هسه شنو، ميت قديم، شوف، ما معروف هذا. طبعا شباب، مثل ما تشوفون، طبعا هذا مكان مظلم، اي انارة ما تدخل، مسدود من جميع الجهات، احتمال المكان مسكون. عفوا، ارجع ارجع، ذاك كل شيء الحيوان. شوف هذا، شوف هذا خاتم بالزاويه. ارجعوا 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 ارجعوا، شوف شوف. ضل عليه، ضل. ارجعوا ارجعوا، شوف هذا طالع، شنو التلفزيونات. ارجعوا، طلعوا طلعوا ورا، طلعوا بسرعة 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 بسرعه، طلعوا روح روح روح، عندهم غير مكان. شوف شوف، ارجعوا ارجعوا ارجعوا. والله والله، خلينا نشتغل. علاوي. عيني. تعال تعال. طبعا حمودي، من هناك يمكن راح يطلع، ها، من ذيك الصفحة. شوف، راح، تعال تعال هنا، تعال. عيني. حمودي، وين؟ هذا بس أسرع. سعدي يا معود، شوف وين. وين؟ وين؟ سعدي سعدي عبود. هو من هنا مسدودة، بس هذا جوا، خاف يطلع من ذيك من هناك. تعالوا نطلع بكم، تعالوا. هاي اللي فتحة فوق. لا يا محمد، صديق حمود كذي تحكي، اكو واحد يسوي هاي الدقة مالته. ها، ايش بيك؟ راسي قام يوجعني. حتى ال light بوجهي. هذا شو؟ طلعونا طلعونا طلعونا. وين؟ لا لا، ما ابي شيء، لا ما ابي شيء. انزل انزل بس بس بعد زمان. تعال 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 تعال. على كيفك عبود، على كيفك احمد. قاعدي. لا، ماكو شيء. لا، تعبت. شنو ضربنا على عيوني؟ شنو؟ ما اعرف شنو السواد، شلون السواد ضربتني. حتى لا يطفى. حمود، قلت لك هذا المكان خطر، هذا ما يصير نطب بالليل، المفروض بالنهار. يا اخي لا ما ما تطلع تقنع. بالليل، لا ما تطلع بالليل، شلون تعرفه؟ رحمه على والدي. لا تطلع بالليل تعرفه، شلون تعرفه؟ هسه شنو؟ والله بعد شلون اعرفه؟ والله ليش عليك قلت لكم شردوا. يعني انا باوع عليه بالزاوية، بالله يباوع بين عندي. شباب، مثل ما شفتوه، مكان مظلم وخطر وصعبة الدخول إله بهيك وقت مظلم. الساعة تقريبا هسه ب 11 تقريبا ونص هيك. احنا لازم شو نسوي؟ راح نسوي لكم حلقة ثانية وبالنهار نصور لكم اياه. فشو نريدكم؟ هذا جزء اول، راح ننشر لكم جزء ثاني. اللي وحاسس يحب هذه جبيدي ما ادري منين. وحط ايديه، شنو هاي؟ ما ادري منين جان هذا بيد الصخام. سديه صارت سودة. حميد، قلت لك خطر المكان، خطر، ما يصير واحد يدخله بالليل. شو تسوي يا اخي؟ جازف على مود شوية المتابعين. شباب، هاي كله على مودكم، كله على مودكم، جاي نطب هيك ونخاطر. احنا شنو نريده من يمكم؟ خلونا like واشتراك حتى نستمر، وتابعونا بجزء ثاني نجي بالنهار. بابا، ما تريد. طول. سمع هذا الصوت؟ اي. ضو ضو بالصوت. طلع light. حميد يا حميد، حميد، روح حميد. شنو هو؟ هو هذا اللي طلع صوت. وين ختل بهاي الزوره؟ حميد، ستوته ظلت بعيدة، خل ارجع. لو بس ما تلقى افضل. انا ما شفته على الشارع. تعبنا. العيون قوي يمشي. وصل هنا. تدري ما اشكر ذاك هو. قموا جاي، قموا سيس.